به، c'est bon. ترى توا حكاية ال frame انا ضربت لي في مخي. اجا نحط نوليو نسوفغارديوها في السكريبت من الاول، معناها نردو سكريبت يسوفغاردي زاد ال frame. نجمو شنو نعملو باش نسهلوها شوية من بعد في ال lecture؟ Enfin bon، اجا نحطوها كلي فرد ligne، معناها نحطو هكا pourcentage virgule pourcentage virgule pourcentage، وبعد يرجع للسطر بال escape character هذايا backslash n. ومن بعد هنا عندنا vertex count الاولاني par exemple، on le change pas، وذي نحطو فيها ال frame de départ وال frame d'arrivée نتاعنا. OK، d'accord. Donc شنو باش نزيدو هنايا؟ باش نقولو له voilà vertex count، من بعد يحط لنا ال commande اللي باش تعطينا l'image، ال frame de départ، frame d'arrivée، هي animation range، ونحطو point start، donc ال départ، ومن بعد animation range نحطو end. OK، donc to file name زادا كيف كيف. Donc في الاخر، donc ال ligne الاخرى باش تولي فيها ما عادش juste ال nombre de vertex، باش تولي فيها زادا l'image de départ، ال frame de départ وال frame d'arrivée. OK، نجمو داير نسجلو احنا هذايا، ونجمو حتى هنا في ال boucle نتاعنا كان باقي باش ناخذو ال départ وال arrivée، نجمو حتى هذيك نجيو هذه باش منقعدوش نبدلو كل مرة، نعملو contrôle C ونحطها هوني في ال boucle de départ، وهذايا في ال boucle d'arrivée، contrôle C، contrôle V. OK، ونعملو contrôle S ونكزيكيوتيو السكريبت نتاعنا، نعملو tools evaluate all. Voilà. به، خليه يكمل. Voilà. ترى اجا نرجعو ل Unity ونمشيو وين حاطين les fichiers texte نتاعنا، donc plane flag، double clic عليه باش يتحل. باش يحلولي باش bon حلو بال شو اسمه وين Visual Studio، سكر عليه، حلو بال Notepad++ وكهو. Donc voilà، هاو اخر سطر. Donc عندنا nombre de vertex وال frame de départ وال frame d'arrivée. Donc نجمو تو نوليو نقراوهم، فهمت؟ Donc نرجع للسكريبت نتاعنا هنايا، وقت اللي باش يقرا ال vertex count واللي ما عادش يقرا هكاك، فما ما عادش juste ال valeur تاعو، فما trois valeurs. Donc لازمنا نجيو هنايا نوليو نحطو هكا world text تاعنا égal line text point plutôt 2، هذيك تقعد valable، هذه l'index معناها يقعد صحيح باقي هذاك هو. OK، point split بال virgule، donc ال séparation تصير بال virgule، point virgule. OK، وتولي ال vertex count تولي int parse، هذاك تقعد، اما ما عادش نتاع line text، تولي نتاع world text، وهذا تولي zéro الاولاني، خاطر معناها كي نرجعو لل fichier texte نتاعنا، OK، اول واحدة هو ال vertex count، والثاني واحدة ال frame de départ، وال frame d'arrivée ثالث واحدة. به، ونعملو contrôle C، contrôle V. On va déclarer des variables زايدين. توا نجيو هنايا private int frame start point virgule و private int frame end. OK، donc هنا تولي frame start وهكا، وذا تولي 1. ونسلكسيونيو هذا كله، contrôle C، contrôle V، frame end، وذا deux، contrôle S. به، donc تو ولينا نعرفوهم، on n'a plus à le faire. Donc حتى هنا نجم نولي نحط frame، contrôle C، contrôle V، وذايا start، voilà، وذايا frame، contrôle C و contrôle V plus 1، خاطر احنا باقي نحطو ال frame ونزيدو 1. كيما هنا كان عندنا 300، حطينا 301. به، هنا زاد نجمو نبدلو، نوليو contrôle V وذا frame start، voilà. ريت هكاكا تولي ما عادش نبدلو فيها حتى شيء، تو juste نلوديو وكا، هذيك هي الحكاية. OK، حتى هنا هذه تولي frame end، voilà، و contrôle S. تو نجي نثبتو تو كان ça marche toujours ولا عندنا des erreurs ولا. فما erreur هاي، argument out of range. نجي نرجعو للسكريبت نتاعنا، نشوفو شنو الغلطة، à quel niveau صارت. donc خلينا نشوفو. به، استنى نعمل، apparemment bon، هنا rien n'est bizarre، ما كلشي c'est bon. هنا déjà نعملو طلع على ال fichier script نتاعنا، ال fichier texte اللي حطينا فيه les valeurs هذوما. به، je crois avoir compris، اللي خاطر les chiffres هذوما محطوطين بال فما كال lettre F، donc elle a causé un problème هذيك، خاطر في 3ds Max c'est l'unité نتاع ال frame. تنساوش لي في 3ds Max on a sauvegardé des frames، OK، animation range start، ال type نتاعها frame، donc هاك علاش حط l'unité هو، donc حط l'unité ال frame. OK، il va falloir deux، عندنا deux possibilités. هي ال possibilité تصير من الاول هنايا في ال niveau نتاع سكريبت، نعملو لها cast هنايا على تولي integer، معناها int، حلو parenthèse ونسكرو parenthèse، وكيف كيف لديا int، حلو parenthèse ونسكرو parenthèse، donc تولي integer وال F هذيك تطير. نجمو حتى نجربوها وحدها. هنايا توا عندنا animation range point end، لو كان اكزيكوتيوها وحدها نعمل shift entrée قدام ال ligne هذه، او كي خرج لي 300 F، وكان نردها نعملها cast توا int، حل parenthèse نسكر parenthèse و shift entrée، ريت تجي 300 من غير ال F. Donc déjà هنا تصلحت à ce niveau-là. OK، وزادا اش نجمو نعملو؟ نجمو نصلحوها زادا au niveau du script هنا في C#. كيفاش نجي هكا، نجي هنايا par exemple لازمني نحي ال F هذيك ال but نتاعي. Donc كيفاش نعمل؟ هذا déjà word text و 1، l'index 1 c'est un string. Donc نجي نقولو هكا ريموف، فما هذه كوموند ريموف، نحل parenthèse هكا، نقولك تعطيه، عندنا deux overload، احنا حاجة بالثاني. Donc تعطيه start index، معناها à quel niveau من ال chaîne de caractères باش نبداو نحيو. معناها admettons احنا عندنا 300 F هنايا، باش نجيو نقولو له هنايا بعد معناها ياخذ هو ال nombre total، نقولو احنا هنايا nombre de caractères عندنا 4 ولا، donc باش يجي donc length 4، donc باش يجي من 4 وينحي un caractère وباش ينحي ال F معناها. OK، donc نعملو هكا ريموف. دونك كيفاش نعملو؟ نعاودو نحطو هدايا. Contrôle C contrôle V point length moins 2. لا moins 1، سامحوني، moins 1، moins 1. باهي، فهمتوا علاش؟ خاطر ال length باش يجينا، نرجعو ال length نتاعها 4، OK، وحنا نحبو نحيو هذايا اللي هو ال index نتاعو يجي 3، خاطر نبداو من 0، هذايا 0، 1، 2، 3، اما ال total length égale 4. اما كيف باش نحطو ال index نتاعو، خاطر هو يحب على الاندكس ريموف، دونك لازمنا نعملو moins 1 ونقولو له ينحي un caractère، donc virgule وينحي un caractère اللي هو ال F، et la même chose ونسكرو ال parenthèse مرة ثانية. باهي، OK، وهنايا et la même chose للثاني زادا، donc بيدو نعملو له ريموف هذا كله، contrôle C ونجيو هوني contrôle V ونحيو ال parenthèse الزايدة هذيكا، وذا تولي 2 وكاهو، voilà، و contrôle S. باهي، احنا pour sécurité باش نتيستي ساعة كان صحيح ولا لا، donc باش نحطهم en commentaire توا هذوما هكا، OK، حتى داير حتى هذا باش نحطها commentaire. شنو باش نعمل؟ باش نعمل debug هنا، debug.log حل parenthèse، وباش نكتبو هذا كله، contrôle C contrôle V ونسكر، voilà. Donc هذا contrôle C contrôle V، donc لل 1 و 2، شوفو كان صحيحة ولا لا قبل ما نقعدو نجربو، وهذا باش نديزاكتيفيها تو pour l'instant. Donc voilà، contrôle S. باهي، ترى نشوفو توا وينو Unity. باهي، ترى نحطو play. باهي، donc لولاني ça marchait، هاك ريت ولا zéro، معاش zéro F، اما هنا قاعد quand même. ترى juste par curiosité باش يظل يشكك في حاجة، باش نحي في ال cas الثاني متاع ال and هذايا، باش نحي، باش نردو نقولو ينحي لي deux، يرجع plutôt ينحي لي، et voilà، يرجع ب deux، يرجع ب deux، وهذايا donc ينحي لي deux، voilà. ترى نعملو contrôle S، هاتو نفسرلكم علاش، juste intuition برا. نعملو play، voilà، طارت. به، تراه دقيقة برك، اجا نرجعو لهنايا، اجا نرجعوها هذوما les deux lignes هذوما هكا، و bien sûr نحطو les corrections هذوما، معناها هذا تولي deux وهذا deux، و contrôle S، وتراه نشوفو كان باقي عنا erreur ولا. C'est bon، فماش erreur، donc صحيحة. باهي، علاش انا شاكك؟ اجا نرجعو لل fichier نتاعنا. شاكك لانه باع خاطريت وقت قلنا هنا وقت اللي ياخذ السطر هنا يعمل لي backslash n يرجع للسطر، يظهر لي backslash n il est considéré comme un caractère ما يتراش، هوك عليه، خاطر في كل ligne هنا عندنا backslash n، backslash n، donc يظهر لي محسوبين هذوكم les escape characters comme un caractère اما invisible ولا un truc comme ça. C'est la seule explication اللي راها توا، فهمت؟ باهي، donc c'est bon، هنايا هاك خدمت، donc c'est bon. Il est comme علاش حبيت تجرب هذا؟ خاطر حبيت نشوف كان يراه باقي integer ولا، donc هاكا راه، donc c'est bon، هذوما ينجمو يطيرو، خاطر باقي ال debug راهو يكونسومي برشا process، faut faire attention، كي تكملو منو نحيوه، متخليوش. هذوما نحيهم، c'est bon، رجعو actif، donc contrôle S. Donc ريتو الفاز هذايا، donc صلحناهم من les deux côtés. Bon، توا il faut se mettre d'accord، خاطر توا vu اللي صلحناه زادا بالسكريبت هنايا. معناها رديناها نحكي نحينا حكاية ال F. Donc du coup هنايا في السكريبت يولي هذا كله زايد، فهمتوا؟ معناها حبيت نوريكم، اجا نجربوه ساعة، اجا نجربوه هاي pour être sûr. Donc نجيو نعملو play. Donc voilà، OK، يخدمو هيدا. Donc c'est bon. انا حبيت نوريكم il faut être capable de résoudre les problèmes من الجهات الكل. OK، il faut avoir cette capacité. Donc نجم تو vu اللي صلحته بالسكريبت، شنو باش نعمل؟ Donc باش نحي هذا كله، باش نرجعو كيما كان من الاول، هكا هكا، voilà، tout simplement. ونعملو contrôle S، وباش نجي في ال niveau نتاع سكريبت هنايا، باش نعمل exécuter script هذا بال modification الجديده هذه. Du coup je suppose اللي ال fichier نتاعي ال F نتاعو باش تطير. ترى نجربو هذا كله. باهي، donc نعملو tools ساعة، نسافغارديو، save، ونعملو tools، evaluate all. باهي، ترى نعملو طلع على ال هاكا زي déjà، نقولو yes. باهي، سنة heureusement ثبتنا خاطر catastrophe. ترى دقيقة برك، هنا يمكن ال commande عندها une limitation ولا حاجة. ترى نجربو حاجة أخرى خاطر ولا tester وحدها وخاصها marcher، فهمتش؟ باهي، اجا on va les mettre تاع كيفاش ce qu'on va faire. Heureusement ثبتنا خاطر contrôle X باش نردوهم باش نديكلاري. اجا هنا نرجع باش نحط frame start égal contrôle V و frame end égal، وناخذ هدايا contrôle X وناخذ contrôle V int، وهذا تتنحى. Donc نجيو هنايا نعاودو نحطو frame start و frame end، voilà. ترى نجربو هكاكا سنة، c'est bon، frame start، frame end، contrôle S، وتراه نعاودو tools، evaluate all. Je pense limitation تاع ال commande des formats. ترى c'est bien، int هنايا، yes، voilà، c'est bon. C'était une limitation تاع ال commande format في 3ds Max script. OK، fallait نحطوهم في des variables ونعملوا لهم ال cast هنايا ومن بعد نحطوهم هوني. Donc c'est bon, donc c'est bon، on a corrigé le problème. تراه نرجعو ل Unity نشوفو كان ça a été mis à jour في Unity. Voilà، ترى نعملو play، voilà، pareil. Donc c'est bon. OK، voilà.